في سؤال مهم جدا بيتسأل في الهارد ساوندز. كلنا كنتوا عارفين في السكشن انك بتشوف الستيرنال نوتش تحتها المانيوبيوم والستيرنال انجل وتيجي اوبليكلي كده مع الضلع السكند ريب تحتيه سكند سبيس وهكذا. سؤال دكتور شكري، الفيرست ريب يا ابني نستخبي ورا الكلافيكل، معروفه اناتومي هيدن، ازاي تقدر تحسه؟ السؤال ده مش انا اللي هجاوب عليه، انتوا تسالوا فيه دكتور اناتومي اكثر خبره مننا. اسئله دكتور شكري في الهارد ساوندز اسئله كلاسيكيه جدا، هما 3-4 اسئله بيتكرروا غالبا كل سنه في الاكسبيرمنت دي. السؤال الاول، ممكن تقول لي الاورتيك اريا فين السكند اورتيك اريا؟ كل الطلبه عارفين ان الاورتيك اريا هو مكان واحد اللي هو سكند رايت كوستو ستيرنال جانكشن. لا، في مكان تاني هو سيرد ليفت انتركوستال سبيس. سيرد ليفت انتركوستال سبيس ممكن اسمع فيه بوضوح قفله الاورتيك فالف. السؤال الثالث لدكتور شكري بيسالك splitting of a second heart sound. فاكرين splitting؟ هسمع الصوت كانه اتنين مع الانسبيريشن. ليه splitting of the second sound اوضح من الفيرست heart sound؟ الاجابه second sound is a high pitch، صوت رفيع سهل تفرقه وتميزه، وعايز الاجابه كده it is a high pitch. السؤال الرابع لدكتور شكري، splitting of the second heart sound ليه بتسمعه بوضوح عند البالمونري اريا؟ لان البالمونري فالف كلوجر هيتسمع فقط في مكان واحد اللي هو المكان ده السكند ليفت انتركوستال سبيس. اما الاورتيك فالف كلوجر هيتسمع all over the precordium، هيتسمع في الشيست كله، ممكن يلخبطك باصوات تانية، فانت بتختار المكان اللي هسمع فيه فقط splitting of the second heart sound اللي هو البالمونري اريا. اخر سؤال بيساله دكتور شكري في الهارت ساوندز هو يعني ايه جالوب بقى؟ يعني ايه ميرمر؟ كل الدفعه عارفه يعني ايه ميرمر. ابنورمال نويزي ساوند نتيجه التيربلنس. لكن جالوب معناها ايه؟ صوت عالي accentuated sound. يعني ايه؟ الصوت الثالث عادة ما بيتسمعش غير في الناس الرفيعين، والرابع فورس هارت ساوند ما بيتسمعش اصلا فيسيولوجيكال، لان ده بيكون سبب اتريال كونتراكشن. لو سمعت الصوت الثالث والرابع عادي بالسماعه ده حاجه اسمها جلب، عامله زي حركه رجلين الحصان بالظبط. هو ده النقط المهمة. آخر سؤال مميز لدكتور شكري، إزاي تفرق فيرست هارت ساوند من سكند هارت ساوند بطريقتين. الطريقة الأولى أنتوا عارفينها، أحط 3 صوابع على الكاروتيد وإيدي الثانية السماعة على الأوسكالتاتري إيريز. لو سمعت صوت في نفس وقت الخط عند صباع في الكاروتيد تبقى ده فيرست هارت ساوند. لو انا سمعت صوت بس لا يتزامن، مش في نفس وقت احساسي بالبلس، يبقى الهارت بيملى، يبقى ده دايستول. ايه الحاجه الثانيه؟ ان المده من السكند هارت ساوند الى الفيرست اللي هي الدايستول من الاس 2 الى اس 1 هي اطول من المده من الفيرست هارت ساوند الى السكند هارت ساوند.